بسم الله الرحمن الرحيم. هذا سوق رخيص في المدينة المنورة، يقام بعد صلاة الفجر أمام مسجد بلال. مسجد بلال قريب من المسجد النبوي. هناك تجدون كثيرا من الأشياء بأسعار رخيصة ومناسبة للمقارنة مع السوق. يجب أن تعلموا أن هذا السوق غير قانوني بحسب قوانين الحكومة السعودية. في الوقت الذي تأتي فيه الشرطة يهرب معظم البائعين ويتركون بضاعتهم. نرجو أن تعجبكم فيديوهاتنا، وإن شاء الله سنواصل تقديم مزيد من التعريف عن المدينة المنورة. أخوكم في الله محمد حماد الله.